السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل من يعنيهم الأمر، ونؤكد على الذين هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 ولديهم تساؤل عن الإجراءات التي تأتي ما قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، والمتعلقة بالفائزين الذين هم محدد مقابلتهم بالتوقيت والتاريخ المحدد بالسفارة الأمريكية. إذن من ضمن الإجراءات المهمة التي يجب أن يشتغل عليها الفائزون المعنيون بالتوصل برسالة الموعد، أولا طلب الوثائق من الجهات المعنية لتسليم الفائزين الوثائق المطلوبة منهم من طرف السفارة الأمريكية. ونؤكد هنا يجب على الفائزين المعنيين بالمقابلة أن يشتغلوا على الإجراء الاستباقي المهم السالف ذكره. عليكم بطلب الوثائق من الإدارات أو المصالح المعنية في بلدكم الأم، والوثائق كما سبق الذكر تطلب منكم من طرف السفارة الأمريكية لأجل إدلائها في الملف المرفق معكم يوم المقابلة. ويجب عليكم أن لا تخطئوا في طلب الوثائق عند طلبها من الجهات المعنية. للتأكيد عندما تطلب هذه الوثائق وتسلم لكم يجب مراجعة كل وثيقة على حدة، وعليكم أن تتفقدوا وتراجعوا كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالوثائق المطلوبة منكم، هل بها أخطاء أو أن هناك نقص في الوثائق المطلوبة منكم. هذا أكيد سوف يسهل عليكم الحصول على الوثائق في أحسن الظروف والأحوال، وسوف يخدم مسار إتمام إجراءات يوم المقابلة بخير وسلام بدون مشكلة وبدون عرقلة. إذن الإجراء الاستباقي الأول يظل مهما، وأكدنا هنا على الوثائق المطلوبة منكم يوم المقابلة. هذا الإجراء هو إجراء استباقي مهم ويجب عدم الاستهانة به، لأن الملف المطلوب منكم يوم المقابلة يجب أن نجده خالي من كل ما هو فيه شبهة، سواء أوراق مزورة أو أوراق ناقصة أو أوراق بها أخطاء. فإن تفاديتم هذه المشاكل فنضمن لكم أنكم سوف تتمموا إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية في أحسن الظروف والأحوال. إذن بعدما وضحنا لكم الإجراء الأول الاستباقي، ننتقل بكم إلى إجراء آخر وهو مهم كذلك، وهو أخذ موعد مع الطبيب لأجل الفحص الطبي، الذي يظل كذلك من الإجراءات الاستباقية المهمة. ويجب على الفائزين أخذ موعد مع الطبيب لأجل إتمام الفحوصات المطلوبة التي تتم عند الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. ولا يقبل منكم أيها طبيب إلا الطبيب المعتمد والمقبول لدى السفارة الأمريكية. وبالنسبة لأخذ الموعد قد يختلف في بعض الحالات، ممكن أنه تجد العيادة عليها ضغط من طرف أناس آخرين لديهم مواعيد مع الطبيب لأجل الفحص الطبي، بالطبع مقدمون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هنا في هذه الحالة لا يمكنكم أخذ الموعد قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، فممكن لكم أن تشتغلوا على أخذ موعد مع الطبيب ما بعد المقابلة بالسفارة الأمريكية. هذا لا يمنع وليس بالمشكل، أي ممكن لكم أن تقوموا بالفحص الطبي بعد إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية وليس بالمشكل. وعندما تنتهوا من الفحص الطبي عليكم بإرسال الملف إلى السفارة الأمريكية، أي الملف الطبي لأجل إتمام إجراءات الحصول على الفيزا، وهذا ليس بالمشكل، وهذا مخول لكم من طرف قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. وبالنسبة لهذا الإجراء، أي إجراء الفحص الطبي ما بعد المقابلة، يشتغل عليه الفائزون الذين وجدوا بأنهم ليس بإمكانهم الحصول على موعد مع الطبيب المعتمد قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. ونؤكد في حالة وجدتم أنه بإمكانكم أخذ موعد مع الطبيب قبل المقابلة بالسفارة، ففي هذه الحالة عليكم إرفاق الملف الطبي معكم يوم المقابلة مرفقا بالوثائق، وهذا أكيد لمن وجدوا إمكانية أخذ موعد مع الطبيب المعتمد ميسرة وليس هناك من ضغط
على موعد مع الطبيب. إذن وضحنا لكم الإجراء الثاني الذي يظل كذلك مهما ولازم الاشتغال عليه بضوابط، ونؤكد على نقطة مهمة محسوبة على إجراءات الوثائق، وهي الترجمة المتعلقة بجميع الوثائق المطلوبة إلى الإنجليزية. يجب عليكم أن تقوموا بترجمة الوثائق لدى مكتب متخصص مقبول، ويجب مراجعة الوثائق المطلوبة جميعها عند ترجمتها بدون نقص، وننصح بترجمة الوثائق المطلوبة فقط. أما في حالة أردتم أن تقوموا بترجمة وثيقة أخرى أو وثائق أخرى فهذا يظل لكم ولكم واسع النظر. المهم هو أنه يجب ترجمة الوثائق المطلوبة بدون نقص. وسبق لي أنني وضحت عبر القناة نقاط مهمة عن الوثائق المطلوبة للترجمة بالإنجليزي، وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن بعدما وضحنا لكم الإجراءات الاستباقية قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، سوف أوضح لكم نقطة مهمة. بالنسبة لهذه الإجراءات المهمة أكيد تسبقها الرسالة المتعلقة بالموعد، والتي تعنى بالفائزين الذين ملفاتهم جاهزة للمقابلة والذين حان الدور عليهم للمقابلة بالسفارة الأمريكية. بالنسبة لرسالة الموعد، عندما تصل للفائزين تعطى فيها المدة والتاريخ والتوقيت المحدد للمقابلة للمعنيين بالأمر أي الفائزين. وأكيد الوقت الذي يسبق المقابلة فيه مدة كافية للاشتغال على الإجراءات السالف ذكرها، سواء جمع الوثائق المطلوبة وترجمتها وأخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. إذن رسالة الموعد تسبق الإجراءات الاستباقية التي وضحناها لكم في البرنامج، وممكن أن تشتغلوا على إجراءاتكم في أحسن الظروف والأحوال، ويجب أن لا تستهينوا بالوقت والتاريخ المحدد للمقابلة بالسفارة لأجل ترتيب كل ما هو مطلوب منكم والمتعلق بالإجراءات الاستباقية السالف ذكرها قبل الوقت المحدد بالسفارة. مثلا نجد بأنكم انتهيتم من الإجراءات الاستباقية بشكل نهائي عندما تتوصلوا برسالة الموعد قبل المقابلة بيومين، لكي نجد كذلك أنكم على استعداد للمقابلة بكل أريحية بدون أي تضارب في المطلوب منكم يوم المقابلة. وهذا نؤكد عليه للنصيحة لكي لا يتدارككم الوقت المحدد للمقابلة وأنتم لازلتم تشتغلوا على الإجراءات. إذن لديكم الوقت الكافي قبل المقابلة بالسفارة لتنظيم أوراقكم، وإن شاء الله إن اتبعتم هذه النصائح التي وضحتها لكم في البرنامج نضمن لكم أنكم سوف تتمموا الإجراءات يوم المقابلة بسلام بدون عرقلة بدون مشكل. أما في حالة استهنتم بالمدة المحددة فممكن أنكم تقعوا في المحظور، وبالطبع سوف تؤخروا وتعطلوا إجراءات مقابلتكم بتاريخها بالسفارة الأمريكية. وبالطبع هنا لا يسمح لكم ولا يحق لكم في حالة أنكم تأخرتم على موعد مقابلتكم بالسفارة أن تقوموا مثلا بتقديم التماس لأجل تحديد موعد آخر بالسفارة، لأنه في حالة لم تحترموا التاريخ المحدد لكم فسوف تقعوا في المحظور وسوف تضيعوا فرصة الحصول على التأشيرة لتحقيق الحلم الأمريكي، وبالطبع وسوف تضيع الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن احترموا النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج، واشتغلوا على الإجراءات الاستباقية ما بعد توصلكم برسالة الموعد، وكذلك اشتغلوا على كل ما هو منظم فيما يتعلق بإجراءات الوثائق والترجمة وأخذ موعد مع الطبيب، هذا قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية لكي تتم أموركم بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر
وزر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.